اهلا وسهلا، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ الصحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. كنشكر كاع الناس الجداد اللي تابوناو في لاشين ديالي، وكنقول لكم مرحبا والف مرحبا في قناتي وقناتكم سناء شانيل. اليوم في هذا الفيديو جيت لكم بواحد الوصفه جديده ديال علاج الكحه او السعال مع هاد الوقيته ديال البرد، وانتم عارفين يعني الكحه عند الاطفال كتجي دغيا. المهم واحد الوصفه طبيعيه وموجوده في البيت وفعاله في ازاله الكحه في مده 3 ايام فقط. المهم ندوز على بركه الله. كنحتاجو جوج فصوص من الثوم. انا هاد الوصفه غنديرها لبنتي، لا كتسمعوا كتكح. المهم انا مني بغيت نديرها قلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. المهم فصين من الثوم وملعقه صغيره من السكر الثقيل او سكر كلاصي او سكر بودره، ملعقه صغيره من زيت الزيتون، وربع كأس من الماء اللي غنسلقوا فيه الثوم. ندوزو على بركه الله الطريقه. ناخذوا هاد الفصين من الثوم نقيوهم هكا، مع هاد الوقيته ديال البرد الدراري الصغار دغيا كيجيبوا الكحه. المهم نحكوها. انا هذه هي طريقتي وفعاله. بحال هكا ملي طحناها حكيناها، ملي حكيناها بحال هكا كنديروها في واحد الكاسرونه. كنديروا هذاك ربع كأس من الماء، وكنديروا هاد الثومه وكنردوها تسلق حتى كيتنشف لينا من الماء، ما يبقى فيها حتى نقطه ديال الماء، ونرجع معكم. انا البنات من بعد ما سلقناها حتى شرب الماء كامل، نشفات من الماء وحسينا بها طابت، غنضيفوا لها دابا معلقه صغيره من زيت الزيتون بحال هكا، وملعقه صغيره من سكر بودره، وكنخلطوها بحال هكا مزيان حتى كتندمج لينا مزيان. السكر بودره البنات كيحيد داك البلغم او المهم الكحه ملي كتكون عامره كيحيدها، راه هو افيكاس فيها وكيحل لينا حتى الوصفه باش ان الدراري الصغار يقدروا ياكلوها. المهم من بعد ما ولات لينا الخليط بحال هكا كتعطي غير معلقه هكا صغيره الوليد او البنيه اللي مرض او حتى هاد الكبار حتى هما. انا دوكا غناكل حتى مع بنتي. المهم النصيحه انكم توكلوا عليهم هما يعني تيدخلوا المانطه، ما يبقاش توكليها ليهم وهما كيبقاو يضروا في البرد. اعطيها ليهم وينعسوا، ما يبقاش حتى الماء ما يشربوش وراه الماء، يشربوا قبل الماء وما ما يبقاش يتمشى بحال هكا في الدار في البرد. المهم حتى كيبغوا ينعسوا. المهم انا بنتي حتى كنخشيها في المانطه نعطيها لها ونغطيها، كنقولها تغطي مزيان، وفي مده 3 ايام كنعطيها هكا معلقه اليوم معلقه غدا ومعلقه بعد غدا. في 3 ايام انا كنحسبها من غدا عاد بات تنقص، يعني كتبقى تنقص حتى كتحيد. يعني هاد الوصفه مجربه. انا دابا اليوم غنديرها لبنتي، جات اليوم فيها الكحه بزاف، غنديرها ليها. كنتمنى الشفاء العاجل لوليداتنا ووليدات المسلمين كاملين، وكنتمنى ان هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم والفيديو يعجبكم. وما تنساوش لي لايك وتشاركوا في القناه ديالي باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وبسلام عليكم وتصبحوا على خير.